السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ ايوا ان شاء الله قررنا انا و conseillère ديالنا ايمان باش غادي نديرو لكم فطور مغربي على حقه وطريقه، باش غادي نديروه بالشيف ديالنا اللي هو Thermomix. يلا بقاو معنا باش غادي تتبعوا معنا اشنو غادي نديرو ان شاء الله. يلا بقاو معنا. السلام عليكم، معكم mon mixeuse ايمان. Donc غادي نبداو بالمسمن recette كوكايدو باش نخليو العجينة ترتاح وندوزو ل recette واحدة اخرى. دابا بالنسبة للمسمن، ها المقادير غادي نمشيو، غادي تبعوا نتوما اغلبية غير ديال كوكايدو. عندنا ال force، غادي نزيدو عليه السميده وغادي نزيدو عليه الملحة. المهم هادو المقادير ديال كوكايدو. حنا زدنا كاضافات، زدنا واحد المعلقة ديال العسل وزدنا واحد القبيصه صغيرة ديال الخميره المعجونه صافي. وغادي نزيدو الماء وغادي نخليوها تعجن لينا مزيان على حسب الوقت اللي عطينا كوكايدو صافي. كما تتشوفوا معنا في الفيديو، راه الفيديو راه كلشي واضح، واللي بغى شي حاجة ديك الساعة راه غنقدروا ندير لكم فيديوهات اخرين ان شاء الله من بعد. المهم نتوما تتشوفوا راه تتعجن، كتخليوها تتدلك لكم مزيان، راه الوقت كاين في Thermomix. غادي نخليو العجينة ديال المسمن ترتاح، ودابا في نفس ال bol غادي نديرو الحرشه. الحرشه غنديروها manuellement، ماشي recette كوكايدو. الحريشات غتبعوا المقادير ديال الكتاب المغربي. الا بغيتو تستغناو على البيضة استغناو، ماشي ضروري. ملي وجد عندكم الخليط عندكم الاختيار، يا ديروا حريشات فردية يا ديروا حريشه وحده كبيرة، لكم الاختيار. باش ما نكثروش الماعن، هذا الخليط غنحطوه في ال bol اللي كان فيه المسمن ديالنا كيرتاح. دابا الوصفة الثالثة اللي غنمشيو نديرو هي البلبوله بالشعير، والوقت اللي غتكون هذه البلبوله كطيب غادي نصايبو المسمن والحرشه ديالنا نطيبوه. صافي. دابا غادي نمشيو باش غنديروا البلبوله. كما قالت لكم ايمان راه كلشي واضح في الكتاب المغربي. غادي نخليوها تطيب، وفي الاثناء اللي هي تطيب لنا البلبوله غادي نمشي انا غادي نشكل المسمن اللي درنا بال Thermomix، وايمان راه تطيب في الحرشه في حدايا في الكوزينة. وبالنسبة لهاد الكريم انا اللي درت ديال المسمن، انا درت فيها السميده وشوية ديال الخميره ديال الحلوة، الزبدة والزيت. نتوما بالنسبة للشكل ديال المسمن ديروه مربع ولا ملوي، تيبقى لكم نتوما الاختيار. المهم غادي نمشي انا غنكمل المسمن وغادي نرجعوا للايمان نشوفها شنو تدير. امينه، البلبوله ديالنا واجدة. ودابا غندوزو للعنصر الاساسي في المائدة المغربية، خبز الدار. الخبز الوصفة ديال كوكايدو ملي كيتعجن كتقرصوه هكا بالطريقة اللي بغيتو، تقدروا تضيفوا الزرارع ولا النخاله كيف ما حب خاطركم. شنو باقي خاصنا للطبله ديال الفطور المغربية؟ خاصنا كويس داتاي. الخبز كيطيب في الفران، حنا غنوجدو اتاي Thermomix. ها الفطور ديالنا وجدناه برعاية ديال Thermomix. اللي بغى شي حاجة يقولها الايمان، غندير لكم فيديوهات اخرين. يلا ايمان بالصحة والراحة، خلينا كويس ديال اتاي. مرحبا. واتاي تا هو راه ب Thermomix ايمان، كلشي ب Thermomix. يلا بسم الله. حقكم في الجنة.